تسبح؟ يا لطيف. شوف الغيمة، بصف الغيمة احنا حاليا. بس جايبين تشيز؟ تاخذها؟ ايه ايه يلا. شو حلوة، شو حلوة. هسه بالتشيز تاخذها. هاي منطقة الزعرور. احنا زعرورة عندنا بالعراق شي فواكه هيك صغيرة ناكلها. ايه.